أنا لست 552 اللي كان عايش في غوانتنامو، أنا اليوم فايز محمد الكندري. راح أقول لكم الحقيقة اللي أنا عشتها في غوانتنامو خلال 14 سنة. وكان الصراع والتحدي الحقيقي في غوانتنامو هو من سيروض من سيروض من. في 2006 تقريبا صرح هذان العالمان، عالمان النفس الأمريكان، بأن خطتهما في غوانتنامو قد فشلت. هذه الأوراق أعطاني إياها المحامي، معلومات أخبار كان يأتيني بها على أساس أنها من ضمن قضيتي، لأن كنا ممنوعين من كل الأوراق، لكن هذه كان يحضر لي إياها على أساس أنها من القضية. فصرح بأن خطتهما في غوانتنامو قد فشلت، وأن كل هكذا بالنص كل قواعد علم النفس التي درسوها تحطمت على صخرة غوانتنامو. طبعا هذه التهمة متطرف عنيد، إرهابي، أي شيء. هذه التهمات على جميع الناس في غوانتنامو. لكن حقيقة لابد واحد يقارن بين الحقيقة وبين ما يقولون عن الناس. أما بالنسبة فايز، هو شخص كما قلت لك معروف لهدوءه عن طريق تعليم العلم للآخرين. إذا كان شخص متطرف، إذا كان شخص عنيد أو شديد، ما كان يقبل عندنا، ما كان الناس يقبلونه من الإخوة، من السجناء أبدا. فما عندي أي شك أنه كان شخص يعني متواضع. بعد العديد من اللقاءات والمفاوضات مع الجانب الأمريكي، تمكن فريق أمني من زيارة معتقل غوانتنامو، وهذا بشهادة الجانب الأمريكي كان أول فريق عربي يزور معتقل غوانتنامو. وكان الهدف من زيارة هذا المعتقل للإطمئنان على صحتهم بالدرجة الأولى، ومعرفة وضعهم في هذا المعتقل، وأيضا للاطلاع على المعتقل، هل هو يعني يرقى أن يكون معتقل أو هو سجن. جلست في المعسكر الأول تقريبا 2 سنين. أول ما وطأت أقدامي غوانتنامو كان هذا المعسكر زنزانة، كل زنزانة 1.5 بمترين، تستطيع أنك تشوف اللي على يمينك وعلى يسارك وأمامك. كان الجو العام في البداية ممنوع الكلام، لكن إحنا كنا نرفض هذا الأمر، ولكن على قولتهم I have nothing to lose، يعني ما عندي شيء أخسره، فايش بتسوي فيني؟ بتعاقبني؟ عاقبني. حتى لما يعاقب الشخص لأنه تكلم كان يوديه الانفرادي، وكان يتكلم حتى بالانفرادي، مع أن زنازيننا انفرادية، لكن العقوبات، انفراديات العقوبات كنت ما تشوف أحد. أيضا كنا نتكلم من تحت الباب. فبعدين تركوا الموضوع هذا، قالوا تكلموا، بالعكس استغلوها من الناحية الاستخباراتية، فوضعوا هناك ميكروفونات في كل مكان، وقالوا ليش احنا نمنعهم من الكلام؟ بالعكس نبيهم يتكلمون. فوضعوا ميكروفونات في كل مكان، احنا ما نراها طبعا، لكن احنا واثقين من هذا الأمر، لأن يعني وجدناه عن طريق التحقيقات، كانوا يذكرون بالنص شنو كان يقال في الزنازين. فكان الجو العام جو صاخب. تخيل كل عنبر 48 زنزانة مليئة، لأن عدد المعتقلين في غوانتنامو كان فوق 700 شخص. طبعا من مسكوا فايز، كل رجعة أنا أرجع الكويت لما أرد، يعني في الإجازة لما أرجع وأبي أرد مرة ثانية أساس أواصل دراستي، في المطار لازم استقبال من عند باب الطيارة. يعني حتى بنتي أول مرة لما استقبلونا يعني كانوا واي 5 6 شرطة محاوطيننا، وعيالي وزوجتي فبنتي دلال تقول حق صرنا احنا VIP، يعني احنا ناس الظاهر في ليموزين ناطرنا برا، مجهزين ليموزين. امها تقول لها اي صح في ليموزين ناطركم برا.
فهذه كانت يعني أذكر أول مرة 7 ساعات تقريبا قعدوني في المطار، 5 ساعات بس منتظر، بعدين ساعتين تحقيق وكنت أطلع يعني. فكان كل مرة لما أرجع الكويت وأرد مرة ثانية لأمريكا لازم استقبال حافل، يعني فقط تحقيق بسيط، أسئلة ويمسكوني. يعني حتى وصلت لمرحلة أن آخر 2 ما رجعت، لأن كنت خايف أن أرجع بعدين يقولوا لي ما تدخل، وأنا كنت على كتابة الدكتوراه، رسالة الدكتوراه، فضيعني، فما بغيتهم يضيعوني، فقعدت بأمريكا ما طلعت. غوانتنامو جاءت في ضمن إطار سياسة اسمها الحرب الكونية على الإرهاب Global War on Terror. الحرب الكونية على الإرهاب هذه يعني ظهرت فيها تشريعات وظهرت فيها قوانين. الآن تقريبا أكثر من 86 دولة استحدثت قوانين جديدة سموها مكافحة الإرهاب. فأنت لما يقبض عليك بتهمة الإرهاب يتم التعامل معك مختلف إذا كنت أنت مرتكب جريمة عادية. الإجراءات الاستثنائية كثيرة، الحبس الطويل الأمد، حتى المحاكمات أحيانا تكون يعني محاكمات استثنائية. وبالتالي هذه كلها كانت إجراءات التنسيق، عملية التمويل، يسموه تجفيف الموارد. مجلس الأمن الآن عنده قائمة فيها المتهمين بالإرهاب اللي هم يعني يتم مصادرة أموالهم وهذه في مجلس الأمن ليست جدية، لأن فيها مجموعة دول تقترح أسماء ولا يتم مراجعتها بشكل جيد، يعني بحيث أنك أنت ممكن بعض الأشخاص لا علاقة لهم بالإرهاب، يمكن هو شوية يتكلم أكثر من لازم، فجأة تلاقي. فإذا كانت هذه الإجراءات هي مكافحة الإرهاب مثل ما يقول، والإرهاب موجود يعني ليس افتراضي أو يعني قايم بأشكال مختلفة. هل أدت هذه الإجراءات إلى التقليل من الإرهاب؟ لم تؤدي إلى التقليل من الإرهاب. الإرهاب عدو مستمر، يعني أنت خصم، هذا خصم غير محدد المعالم وممكن يكون في أي مكان، ويعطي فرصة للدول القمعية بأنها تمارس قمعها ويكون عندها مبررات. ثم بعد ذلك عندما أخذت إلى غوانتنامو فترة طويلة ما كانت تأتيني رسائل تماما، وبعدها بفترة جاءتني رسائل لكنها شحيحة جدا ومليئة بالتشطيبات، يعني لدرجة أن أحيانا كان الأسلوب استفزازي جدا. يعني يقول لك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ابن الحبيب مشطوب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمك. كنت أقل معتقل كويتي تصله رسائل من أهله، مع أن أهلي كانوا يكتبون بشكل مكثف جدا وبشكل كثير جدا ومتواصل، لكن ما كانت تصلني. يعني كانت تأتيني رسالة كل سنة، في البداية كانت تأتيني كل 6 أشهر. استفزاز فظيع. يعني مرة من المرات أنا أرسلت رسالة وكنت واثق أنها لن تصل، لكنها وصلت سبحان الله. يعني اكتشفت هذا بعد سنين. يعني كتبت فيها إلى والدي ووالدتي والأهل أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، على ما أذكر. يعني قلت الأمريكان أحسن ناس. بعدين كتبت علامة تعجب، 3 علامات تعجب. بعدين كتبت حتى هكذا يريدوننا أن نكتب رسائلنا مدحا وإطراء زائفا، والحقيقة على عكس ذلك. كانت رسالة قصيرة. بعدين كتبت ابنكم فايز في المعسكرات النازية الجديدة، وكنت واثق أنها لن تصل. يعني إيش تصل بالطريقة؟ اكتشفت بعد ذلك أنها وصلت وشطبوا كل شيء إلا الأمريكان أحسن ناس. ومن غبائهم أنهم أبقوا على علامات التعجب، فكانت علامات التعجب كفيلة بأن تبين ما هو الذي سيأتي بعد الأمريكان أحسن ناس. فكان هناك نوع من أنواع التعذيب، وهو استغلال مشاعر الأم والأب والأهل والأحباب ضدك.
يحاول يذكرك بهالمشاعر، يخليك تشعر بالحزن الشديد، يريدك أن تنهار، تنهار نفسيا، تنهار جسديا. كذلك كان هناك جنود أمريكان يقومون بعمل محاكاة لدخول قوات الشغب على الأسرى. فكان هناك جندي أمامنا كان في الممشى لابس ملابس برتقالية يمثل دور المعتقل، ثم يدخل عليه قوات الشغب. هذه أول ما وصلنا غوانتنامو، فدخلوا عليه قوات الشغب كمحاكاة وتدريب للجنود الجدد كيفية التعامل مع الأسير المعتقل إذا حدثت هناك أي عمليات تخالف القانون SOP. لكن المضحك المبكي ماذا حدث؟ تم ضرب استخدام القوة مع هذا الجندي الذي مثل دور الأسرى، وأصيب بشلل وتم إعفائه. وجاءني المحامي بأوراق من الأخبار أن هذا الجندي أعفي عن العمل. لذلك حدثت هناك عدة مواقف مع الأسف الشديد أصيب الأسير بشلل، منها هناك معتقل مصري ذهب إلى المستشفى وهو سليم تماما، خرج من المستشفى مشلول. تم دخول قوات الشغب عليه وهو على سرير المرض ومع الطبيب، لأن طلب منه أشياء معينة بإهانة وإذلال، فرفض وقال رجعوني إلى الزنزانة. فتم الصراخ وتم الشد، فهجموا عليه وشل. خرج من المستشفى التي من المفروض أن يدخلها الإنسان مريض ويخرج معافى، دخلها معافى تقريبا وخرج منها مشلول. وحدثت نفس الحادثة مع أخ آخر أفغاني وشل، وتم إجراء عملية وفتحت فتحة كبيرة. أنا بنفسي رأيت الفتحة هذه، هو أراني إياها، فتحة كبيرة تقريبا 20 سنتي أو 25 سنتي في ظهره، وأجروا له عملية. كان مشلول ما يستطيع يمشي، بدأ يمشي ولكن بطريقة تشعر أن الإنسان غير طبيعي. كان الجنود يأتوننا ونحن في الزنازين الانفرادية، كانوا يقولون لي كيف تستطيعون الصبر في مثل هذا الوضع وهذا التعذيب؟ نحن لو كنا مكانكم لم نستطع الصبر 3 أيام. قلت له احذر من أن تظن أننا أقوياء، نحن لسنا أقوياء، نحن بشر مثلك، لنا مشاعر وأحاسيس، نتألم ونحزن، نبكي أحيانا، نضعف أحيانا أخرى، لكن هناك شيء هو الذي جعلنا أقوياء، وهذا الأمر ليس مختص فينا، هذا متاح للكل. لكنك أنت، أكلم الجندي، لكنك أشحت بوجهك عنه. قد أتاك بالعيون الدامعات في الليالي الساجيات. قد أتاك روعة الجمال، هيبة الجلال، أن يراك من دعاك جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه. جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه. من دعاك نظرة النعيم، منحة الكريم.